لا، السوق ما كانش خلاص، السوق راه ب 50 60 بعد دخول السيارات الصينيه. راك تشوف كيما هذا Jetour، الله يبارك، تباع ب 450، Jetour صينيه، ما شاء الله. هاك تشوف، انا والله la maison ما كانش، هذه تاع moins 3 ans دخلوها، mais هاك تشوف، الله يبارك، robuste، سيارة ما شاء الله، toutes options و par rapport qualité prix. هاك تشوف، لكن نجي نشوفوا مع بعضنا نشوف.